وقال الذين أشركوا، خلي بالك دول الذين أشركوا من أمة رسول الله. وقال الذين أشركوا كان حقها إيه؟ وقالوا. لما ربنا يحب يعظم حد يقول إيه؟ بالجمع كده، وقالوا كذا. إنما لما تبقى للإيه مثلا للازدراء يقول لك وقال الذين كفروا. قال بالمفرد الذين كفروا، قال الذين سرقوا، قال اذا مجاب بقى الذين كذا يبقى ده اسمها للايه؟ للازدراء. هنا قال لهم وقال الذين اشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء. يعني بيقولوا احنا مشركين، ولو ربنا كان عاوزنا مؤمنين كان هيخلينا مؤمنين، وهو عاوزنا مشركين هنفضل ايه؟ مشركين. حاجة كده يعني وش كده زي ما بيقولوا يعني. ولا حرمنا من دونه من شيء، يعني ما كناش حرمنا اي حاجة لو ربنا اراد، انما ربنا لم يرد ان يخلقنا مؤمنين، ولم يرد ان يحيينا مؤمنين، فاحنا خلاص احنا زي ما ربنا عاوز، زي ما ربنا ايه. الكلام ده كلام في الحقائق، كلام في الايه؟ في الحقائق. بس ما ينفعش في سوء ادب، في سوء ايه؟ ادب. هو حقيقي، هو حد ما هو ربنا بعديها قال كده، قال بص ان تحرص على هداهم فان الله لا يهدي من يضل. من يضل هو اللي ضل، ربنا هو اللي ايه؟ وبعدين يقول لك كمان فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الايه؟ مش كده ولا ايه؟ يعني هم بيقولوا كلام واقع، ربنا هو الهادي وهو الايه؟ بس في سوء ايه؟ ادب ان يقوله الانسان. لما ربنا يقوله صح، انما لما البني ادم يقوله غلط. لما الملك يقول حاجة تبقى صح، انما لما واحد من الرعية يقولها تبقى سوء ادب ايه؟ كبير جدا. ليه بقى سوء ادب؟ ربنا عاوز العبد ده فيه صفات سيئة، فيه صفات ايه؟ كل هذه الصفات هتنمحي وهتروح، انما صفات الرب صفات ايه؟ ثابتة. صفات ايه؟ فانت لازم وانت صاحي كده تثبت لله كل الصفات الحلوة، علشان لما تموت تستند على صفات حلوة، صفات ثابتة ايه؟ لو قلت ربنا بقى هو المعذب، هتروح بقى هتستند على صفة ايه؟ هتروح عند ربنا ما تقولش بقى كل حاجة عشان ما تستندش على صفات انت مش هتحبها بعد كده. فلازم تستند على صفات الكمال المطلق، فانت تنسب الى الله كل الصفات الجميلة، فتروح بقى عند ربنا تلاقي كل الصفات الايه؟ الجميلة. ما تنسبش لله بقى الصفات الجميلة، هتروح بقى هتلاقي الصفات اللي انت نسبتها هي اللي هتقابلك. ماشي كده؟ ربنا بيقول لهم وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء، نحن تأكيد، نحن ولا آباؤنا، تأكيد تاني بلا، ولا حرمنا، تكرار الله تأكيد، من دونه من شيء، من تأكيد دي اسمها من الاستغراقية، ولا حرمنا من دونه من شيء. ربنا رد عليهم قال لهم ايه؟ انا مش هجادلكم في القصة دي، انتوا كويسين، انتوا فاهمين كل حاجة، انتوا فاهمين الحقائق كده، يا سلام. ربنا قال لهم كذلك فعل الذين من قبلهم. يعني ايه؟ يعني اللي قبليكوا قالوا كده فاهلكتهم، اللي قبليكوا قالوا سوء الادب ده فانا عملت فيهم ايه؟ اهلكتهم. بس انتوا عشان خاطر النبي عليه الصلاة والسلام كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. يعني الرسول يجي يبلغك بقى، انت بقى ايه؟ ونفس وما ايه فألهمها فجورها وايه قد أفلح من ايه وقد خاب من ايه. الرسول هيقول لك كده، تسمع الكلام، تسمع، هتتفلحص بقى وتقول لي حقائق وانت مش قدها، هاخدك بالعذاب. ماشي كده؟ فالواحد لا يواجه الله بالحقائق،
ولكن يواجه الله بالايه؟ بالشرع، بالتشريع الذي شرعه الله. يبقى في حاجه اسمها الشرع، هو ده اللي انت مطالب بيه، تقف لحد